بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى نلتقي أنا أخوكم أحمد حسين في فيديو جديد وعطل جديد. أتمنى من الله تعالى أن يجعله من العلم الذي ينتفع به. أصدقائي، اليوم عندنا لابتوب إيسر كروم بوك. لابتوب كروم بوك هذا اللابتوب خاص بشركة جوجل، لها نظام خاص. عندنا مشكلة هذا الجهاز أنه ناسين الرقم السري الخاص بالدخول لسطح المكتب لهذا الجهاز. نتعلم مع بعض طريقة استعادة افتراضيات الكروم بوك الخاصة بهذا النظام. عندنا مثل ما عم نشوف اللابتوب ايسر كروم بوك R11. عندنا المستخدم هون ناسي كلمة المرور الخاصة بالجهاز، لذلك ما يقدر يفوت على سطح المكتب ويشتغل على الجهاز. بدنا نتعلم مع بعض مثل ما قلنا لكم طريقة إسعادة ضبط المصنع على الجهاز هذا. نقوم بإيقاف تشغيل الجهاز في البداية. الآن عندنا زر الإسكيب بالكيبورد وزر الريفريش هو الدائرة. نضغط على هالزرين مع بعض وبعدين بنشغل الجهاز من مفتاح الباور. موجود مفتاح الباور من النقطة المحددة. مثل ما قلنا نضغط على زر الاسكيب والزر الريفريش وبعدين نضغط على زر الباور ونستنى حتى يشتغل الجهاز. الآن دخل الجهاز في وضع التهيئة. هون ما بنضغط ما بنساوي شيء، بس بنضغط على زر الكنترول وحرف الدي مع بعض. نضغط على زر الكنترول وحرف الدي فقط، ما نسوي شيء تاني. بنفوت على هاي النافذة. يقول لك إذا بتريد تفوت على تلغي وضع الفيريفيكشن نضغط على الانتر. هون بنضغط على انتر، الجهاز بيساوي إعادة تشغيل. الآن الجهاز صار الفيريفيكشن بوضع الأوف. ما بنضغط أي زر، يعني هون كاتب لك بريس سبيس تو انيبل. ما بنضغط على هالزر، بس نستناه ننتظر لبين ما الجهاز ينتقل على النافذة اللي بعدها. الآن الجهاز بده يسوي إعادة تشغيل مرة ثانية وتطلع لنا هاي النافذة بتقول لك إنه البيانات كلها راح تنمسح وبده يصير تنصيب السوفت وير من جديد للجهاز، طبعا من وضع الريكفري، لأنه هذا ماله حتى إذا ما كان مربوط مع النت ما في مشكلة. ننتظر لبين ما الجهاز يساوي ينهي الريكفري تبعه. هلا بلشون بالريكفري. طبعا لابتوبات الكروم بوك لها نظام خاص مثل الويندوز او الماكنتوش او حتى نظام الاندرويد. هاي كمان نظام خاص فيه. عنا حاليا عم يطلع لابتوبات الاسوس في نظام انجليس، كمان هذا نظام جديد وخاص. بس نظام الكروم بوك هذا يعتمد اعتماد كلي على الانترنت. يعني لما بتفتح صفحة او تفوت على سطح المكتب مثل ما هو متعارف عنا بالويندوز، ما بنلاقي لا شيء اسمه جهاز الكمبيوتر ولا مستندات ولا اي شيء. فقط عنا صفحة كروم، متصفح الانترنت كروم
منه بتفوت على حسابك على الجيمايل، ومنه بتفوت على الصور المحفوظين بالموبايل او اي شي، كله عن طريق النت. طبعا هاي الأجهزة محمية بشكل قوي جدا. آه، يعني من الصعب تنزيل الويندوز المعروف مثل ما عم نستخدمه بكل اللابتوبات على هالجهاز، ولكن في طرق، والحمد لله تمكنا من قبل هالمرة انه ننزل ويندوز 10 على لابتوب تاني غير هذا الجهاز. حاليا هذا الجهاز بس بدنا نسوي له ريكفري ونرجعه على الوضع الاصلي او الريست فاكتوري. طبعا عملية الريكفري تقريبا بتطول شي من 4 ل5 دقائق لبين ما يتم تنصيب الملفات من أول وجديد، لأنه ما فينا نتجاوز الباسورد أبدا، لأنه مربوط مع حساب الجوجل. طبعا أصدقائي في عدة طرق تانية لتخطي هاي المشكلة لما واحد ينسى كلمة المرور. يعني يا اما بنستعمل هاي الطريقة او في عدة طرق اخرى كما بنقدر نقوم فيها باستعادة الافتراضيات للجهاز هذا. احدى من المتصفح نفسه، حتى اذا ما كنا نقدر نفوت على سطح المكتب، بس نقدر بطريقة تانية نفوت على اعدادات ونسوي اعادة ضبط مصنع، او كمان عند البداية نضغط عدة ازرار اخرى ونشغل الجهاز. كمان كل الطرق تؤدي الى انه نساوي استعادة افتراضيات للنظام الخاص باجهزة الكروم بوك. ولكن حبينا نستعرض معكم هاي الطريقة حاليا، حتى اذا اجانا جهاز تاني مرة تانية ان شاء الله نساوي طريقة تانية نتعلم فيها مع بعض كيف نتخطى هاي نسيان الباسورد للجهاز. طبعا بعد ما خلص بيساوي اعادة تشغيل مرة تانية. كمان بيرجع بيقولنا انه الفيريفيكشن بوضع الاوف. هاي المرة بدنا نضغط على السبيس مشان يصير وضع الاون، نضغط على السبيس وبعدين نضغط انتر مشان يتفعل وضعية الفيريفيكشن للنظام. يعيد تشغيل مرة تانية. وهون بنكون تقريبا خلصنا وضع الريكفري وارجاع الجهاز للوضع المصنع. يكمل الجهاز اعدادات بدء التشغيل. هون كمان سوى إعادة تشغيل، وهاي آخر إعادة تشغيل. هلا بيبلش النظام يشتغل من أول وجديد، ونفوت حساب جديد على النظام. طبعا الإعدادات الثانية بقى سهلة ومثلها مثل الويندوز أي نظام، تكمل بس الإعدادات. هون نضغط على ليتس جو، بعدين نفوت على شبكة النت إجباري. بدك توصل الجهاز بالنت مشان
تربط الجهاز بحسابك على الجوجل. هون بتوافق على الشروط اللي ما حدا بيقرأها أبدا. هون حاليا نحط حسابنا بالجيميل. كمان الباسورد الخاص بالجيميل الموجود بالحساب تبعنا. وهيك أصدقائي بنكون خلصنا إعداد الجهاز على الأخير، وهلا بدنا نفوت على سطح المكتب لهالنظام. ما بنشوف فيه غير متصفح الجوجل كروم بس، ما في غيره. مثل ما قلنا لكم الجهاز كله شغله على النت فقط. طبعا مثل ما سبقنا وذكرنا انه هذا الجهاز يمكن تنزيل الويندوز العادي، ويندوز 10 او ويندوز 7 له بطريقة خاصة، وبده فك الجهاز طبعا وإزالة الحماية فيه. بعدين في إعدادات تانية وخاصة بتنزيل الويندوز لهيك أجهزة. صراحة هي طريقة صعبة شوي وبدها أكواد، بس الحمد لله تمكنا من تجاوز هاي الشغلة. وحاليا الجهاز صار بسطح المكتب، تقدر تستمتع فيه. هذا هو الجهاز، وإلى لقاء آخر. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.